همزة standing فتحة ميم فتحة ما نون فتحة نا آمنة. همزة standing فتحة واو standing فتحة و و. همزة standing فتحة نون كسر ني يا فتحة يا تا دبل كسر تين آنية تين. همزة standing كسر إي لام standing فتحة لا فا كسر في إي لا في. همزة يا فتحة أي نون فتحة نا أين. با كسر بي ها standing كسر هي به. جيم ألف مد فتحة جاء همزة فتحة جاء. جيم يا مد كسر جيم يا مد كسر جي همزة فتحة جي جيم واو ضم جو عين دبل كسر عين جوع. خا واو فتحة خل فا دبل كسر فين خوف. خا يا فتحة خل را دبل ضم ضن خير. دال standing فتحة دا واو standing ضم وو دال ضم دو داوود. ذال standing فتحة ذا لام كسر لي كاف فتحة كا ذلك. را فتحة را ضاد واو ضم ضو رضو. شين ألف مد فتحة شاء همزة فتحة شاء.